اهلا وسهلا بيكي. اهلا بيكي. عرفيني على نفسك. اسمي نسرين ابراهيم، متخرجه من كليه الهندسه المدنيه. بشتغل بارت تايم مدربه في مكتبه اسكندريه قسم الفنون. متجوزه من مهندس مايكل يوحنا. عندي طفلين، جوي 11 سنه وجوشوا 8 سنين. احكي لي بدايه القصه بتاعتكم، القصه المختلفه. طبعا انا عارفه انه يعني جاشوا وجوي اطفال عاديين، لكن احكي لي بدايه القصه كانت ازاي مع مايكل. مايكل كان سنه 93 بيخدم في ايمان ونور في الكنيسه الكاثوليكيه، ودي مختصه بالاطفال المعاقين ذهنيا. وكان من ضمن احلامه انه يعيش مع اولاد معاقين ذهنيا في بيته، لكن ده ما كانش يقدر يتحقق وهو مش مرتبط. فكان من أهدافه ومن أحلامه إنه لما يرتبط يعيش مع أولاد معاقين. الحلم بتاع الإعاقة وعلاقتنا بالإعاقة ابتدى سنة 93 بالظبط. كانت في منطقة اسمها غيط العنب، وفعلا في المكان ده كان عندنا أزمة إنه في المنطقة فيها جواز قرايب بشكل كبير جدا، فكنا بنخدم مناطق غربال وكرموز وغيط العنب. المناطق كانت مليانة أشخاص ذوي إعاقة ذهنية. من وقتها اتولد حلم جوايا إنه محتاجين مكان آمن الولاد يلاقوا فيه قبول ويلاقوا فيه إن الناس تقبلهم وتحبهم وتقدرهم كبني آدمين. وأنا كان من أحلامي ومن أهدافي إن أنا لما ارتبط أكون بيتي مفتوح لكل الناس. فلما مايكل اتقدم لي عشان خاطر يرتبط بيا ما كانش عندي مشكلة إن احنا نعيش مع أطفال معاقين. فوأنا بفتحها في الجواز قلت لها في يوم من الأيام هنعيش مع أشخاص ذوي إعاقة. فكانت عندها حالة قبول شديدة. كان ايه رد فعل الناس السلبي، سواء اسرتك الصغيره او اصحابكم او جيرانكم؟ من بعد سنة ونص من الجواز كانت في بنت من بنات مايكل في الخدمة، أخوها كان ضاربها بلوح سرير، وساعتها مايكل أخد منه موقف وقال له البنت مش هتقعد معاك وأنا هاخدها، وجابها لي. وكانت أول مرة أتعامل مع حد معاق، أنا ما اتعاملتش قبل كده، أنا خدمتي كانت ثانوي. كنا في حفلة في الكنيسة والبنت جت واخدة عينيها متخرشمة وفي غرز في راسها، وأول ما سألتها مالك فقالت لي أنا كان نفسي آكل فراخ، ومرات أخويا قالت لي إن الفراخ بتمشي حافية. فأنا قلت لها تكدبي عليا، أنا عايزة آكل فراخ، بحب الفراخ. فقالت لها لأ. فأخوها في المشادة اللي حصلت مراته قالت له يانا هي في البيت، فخد لوح سرير وخبط أخته 13 غرزة في راسها، ودي كانت حالة صعبة جدا. وفورا خدت قرار وجت بيتت معايا اليوم دوت. وحتى ساعتها اتصلت بمايكل قلت له هي عماله تفتح في كل الحنفيات، فانا مش فاهمه اتصرف ازاي ولا اعمل ايه. هتغرق او الحق. بالظبط. قال لي لا ولا يهمك، انت بس اقفلي المحبس وخلاص وهي هتستقر على كده. ابتدينا نفكر ان الوضع لازم يبقى قانوني عشان حتى حقوق الاطفال دول. قولي لي ايه بقى التضحيات اللي عملتوها علشان توصلوا للمكان اللي انتوا فيه دلوقتي؟ مايكل كان بيشارك الحلم دوت ان احنا عايزين مكان اكبر عشان خاطر نقدر نستقبل ناس اكتر. فحد اقترح عليه البيت اللي احنا فيه دلوقتي اللي هو في العجم، اللي هو بيت الفرح. بيت الفرح. ساعتها مايكل جه شاركني، وكان الوضع يعني الموضوع ده جه في وقت قصير قوي. يعني البنت قعدت معانا اسبوعين تقريبا، وابتدى موضوع بيت الفرح ده يظهر، لان كان في الطريق ولد تاني منتهك وحالته صعبه جدا ويحنى الشارع. فيمكن دي كانت ايدين ربنا بتسرع بموضوع البيت عشان الولاد دول. تاني ولد كان خدناه مدمن، لانه كانوا بيدوا له مواد مخدره عشان ميبقاش واعي للاساءه الجنسيه اللي بتحصل له. عنده حرق في مناطق حساسه لانه كان الراجل سادي اللي بيعاشره. انا افتكر كويس قوي انه قعدنا بيحط سكينه تحت المخده، كان بياخد اكل يخبيه تحت السرير لانه قلقان جدا جدا انه يجوع. فده كان نسيان قالت لي ده خطر، قلت لها هيطمن والموضوع هيخلص. فعلا هو اطمن والموضوع خلص. ايه مشاعر الولاد مع ان هم شايفين اطفال مختلفين متربيين معاهم في نفس المكان؟ الولد ده لما استقبلناه ضرب جوي بالقلم، نزلت السلالم كلها، يعني خدتها كلها كده وقعت على السلالم. ودي كانت اول صدمه طبعا ما بيني انا ومايكل، انه سيبنا بيتنا وكل حاجه، لكن في النهايه احنا عندنا اطفال محتاجين نهتم بيهم، اطفالنا مش عايزينهم يتاذوا. يا رب من فضلك لا تسمح ان يحدث هذا مجددا. من فضلك جوي ومن سياتي في المستقبل في حمايتك مش في حمايه حد تاني، وربنا حقق هذا الرجاء. جوي 11 سنه وجوشو 8 سنين، يعني ما حدش اتخدش من الولاد لغايه اللحظه دي. هل في يوم زعلتي منهم وقلتي انا مش عايزه اكمل معاهم؟ ساعات بيحصل كده، بس لما بقعد مع نفسي وافكر واصلي كده بيبقى الاقي ان الموضوع ده لا، لازم ان انا اكمل فيه عشان دي خدمه لربنا وانا بعملهم زي اخواتي.
هم بيتعاملوا معاهم انهم اخواتهم بالظبط. لو احنا عندنا مثلا باكوين بسكوت واحنا عددنا مثلا 10 مثلا، فاحنا باكوين البسكوت دول هنقسمهم علينا كلنا. اتولدتي في البيت وعشتي ولقيتي اولاد حواليكي كتير قوي مختلفين، قولي لي ايه مشاعرك تجاه الولاد دول؟ بنعمل اي حاجه مع بعض، ناكل مع بعض، بنشرب مع بعض، حتى اللعب بنعمله مع بعض، بنهتم بالعصافير، بنهتم بالزرع، كل ده بنكون مع بعض. مفيش بني آدم عادل 100%، لأن إحنا بشر، فأحياناً بكون مايل شوية يمين ومايل شوية شمال، يعني جاي تجاه جوي وجاشوا، أحياناً باجي على جوي وجاشوا. اللي أنا واثق فيه إنه زخم الخبرات اللي بياخدوه جوي وجاشوا يعوض أي مشكلة تانية. قولي لي اتعلمتي ايه مهارات جديده في البيت عشان تقدري تساعدي اخواتك لو حد فيهم مش بيشوف او مش بيسمع؟ اتعلمت البرايل، وكان في واحد كفيف هو اللي بيعلمها لي، واتعلمت الإشارة، إشارة الصم والبوب. علاقتي بجوي وجاشوا علاقة أنا بتعلم منها كتير، وحريص جدا إن أنا أكون صديق مفيد قادر أساعدهم زي ما باباهم ومامتهم ساعدوني. بتمنى إن شاء الله إن أنا أشوفهم في مكانة تليق بالجو اللي هم اتربوا فيه واتعلموا منه. تقبلوا الحالات بناء على ايه في المكان عندكم؟ هدفنا الولاد اللي هم يحني الشارع. يعني ازاي عندكم مشاعر قويه كده من جوه انكم تستقبلوا حالات صعبه بالشكل ده؟ في الحته دي مايكل اقوى مني في الجزء دوت، يعني هو بيعرف يتصرف وبيعرف، ربنا عطيله حكمه غريبه، وبيعرف يعني يملك الادوات بتاعته. كل الطفل اللي محتاجه سرير ينام عليه، واكله ياكلها، وشويه لعب يلعبهم، وقبول من الناس. تمنيتي في وقت من الاوقات ان انت يبقى ليكي بيت وحدك انت وبابا وماما وجاشوا، انكم تسافروا وحدكم، تصيفوا وحدكم، يعني وقت يبقى ليكوا كده كأسرة؟ الصيف اللي فات احنا رحنا شرم، احنا الأربعة ما انبسطناش، يعني قعدنا أسبوعين ما انبسطناش، وكان عندنا بيسين وكان عندنا كل حاجة، ما انبسطناش ولا عملنا أي حاجة. لكن اخواتك مش لكن موجودين. لما رجعنا وقعدنا معاهم وفضلنا نلعب معاهم زي الأول، انبسطنا أكتر ما كنا في شرم. مفيش وقت كده جه عليكي قلتي انا تعبت، دوني ريست شويه، انا محتاجه ارتاح زي اي حد؟ لا طبعا جه، لا يعني جه وقت كنت بعيط، وجه وقت في وقت دخلت فيه ان انا تعبانه، انك تعملي اكل لكل العدد دوت، وتعملي مثلا يوميا 20 مثلا، ارجع تاني. لا الولاد بيتغيروا بجد، يعني الولاد دول بالذات مش بيعرفوا يكذبوا، فلما يقولوا لك يا ماما بجد، لا هي طالعه يا ماما بجد. يعني بالنسبة لنسرين أمي التانية، بيعجبني تعاملها مع الولاد. من المواقف اللي ممكن تحصل لما كريم ابننا داخ مرة وقع، وقع جنبه ابنها بجد. هي نفس زي ما بتخاف على جاشوا، وزي ما كانت بتتخض على جاشوا بتتخض على كريم، وبتتخض على انا كمان. يعني انا وقت الحادثه طول الوقت كانت بتكلمني، طول الوقت كانت بتديني كلام ايجابي، فانا بشكرها جدا. فعشان كده تلاقى رؤيتي مع رؤيتها، انه بنستقبل اشخاص ذوي اعاقه وبيت مفتوح. بيت الفرح في حياته خدم اشخاص كتير، خدمنا حوالي 26 شخص عنده اعاقه ذهنيه بشكل داخلي، خدمنا 130 شخص مترددين علينا، 420 شخص عندهم اعاقات بصريه وحركيه. حضرتك لما بتكلمي كول سنتر بتاع احد الشركات الكبيره في القريه الذكيه، ولادنا اللي واخدين اللاين كله مكفوفين بيردوا على حضرتك. عايزين نعرف المشاعر بقى السلبيه اللي بتترمي لسه عليكي من العيله، من الاصحاب. بتيجي ناس تقول لنا مثلا حرام عليكم عيالكم اللي بتعملوه فيهم، اللي انتوا بتعملوه فيهم ده جريمه في حقهم. جمل اللي اتقالت لنا بقوه، انتوا بتعملوا خطيه ضد ولادكم، فلوسكم اللي بتكسبوها بتضيع في بيت الفرح، يبقى اولادكم هيعيشوا ازاي بعد ما انتوا تموتوا؟ من بدايه ارتباطكم ومايكل عنده رؤيه، ورؤيه مشيت وكملت، وربنا فتح لكم سكك وابواب كتيره. عايزين نسمع من خبرتكم ونفيد الناس اللي بيسمعونا
انتوا عملتوا ايه عشان توصلوا للي انتوا وصلتوا له دلوقتي؟ مايكل شويه ابتدى ياخد الجزء الاكاديمي، فياخد دبلومات في التخصص دوت وكده، وبيعمل تمهيدي ماجستير. انا بقت شويه عشان وقتي، فابتديت اخد شويه كورسات سواء اونلاين سواء اقدر استقطع يومين 3 كده اروح اخد دوره سريعه وارجع تاني. ايه اكتر موقف ايجابي عدى عليكوا حسيتي انه ربنا موجود في المكان، انه المكان ده بتاعك يا رب وده عملك؟ كان جاي لي طفل عنده 14 سنه، كان وزنه 24 كيلو. بعد وقت كده ابتدى يلعب العاب قوه، ابتدت عضلاته تبقى كويسه وجسمه يبقى معقول. غير اخر ولد التوحد دوت، ده كان فيه تعليم سلوكي رهيب، بيقدر ياكل كويس لوحده، ده في حد ذاته يعني انجاز للولد دوت. ايه المهارات او ايه التاهيل اللي بتعملوه للاولاد، او ايه الورش اللي موجوده عندكم في المكان الولاد بيشتغلوا بيتعلموا فيها؟ الشغل الرئيسي في البدايه اللي هو شغل الورق، اللي بنعمل منه اكسسوارز، بنعمل منه حاجات ادوات مكتبيه، بنعمل منه حاجات كتير. المراحل دي الولاد هم اللي بيتعلموها ويعملوها، كل ولد حسب طاقته حسب مهارته. على مدار 10 سنين احنا موجودين بنساعد في الكورونا مع الدولة. احنا وزعنا أكتر من 1500 وجبة من خلال الدولة. محافظة اسكندرية ساعدنا في التوعية، بنعمل تطهير الأماكن الحكومية. المفاجأة إنه اللي بيعمل ده ولادنا. ولادنا دول عندهم إعاقة بصرية، ولادنا دول عندهم إعاقة حركية، ولادنا دول عندهم إعاقة ذهنية، قادرين بيشتغلوا، بقوا موجودين في المجتمع بشكل غير عادي. في مدار 10 سنين ما بقاش في مايكل ونسرين، لكن بقى في كوادر كتير هتشوفوهم لما تصوروا معانا هناك، قد ايه ناس شاطره وقد ايه ناس اشخاص ذوي اعاقات مختلفه تحولوا من اشخاص معتمدين على شخص لاشخاص يعتمد عليهم. كان عندي قدرات ومهارات هم نموها جوايا اكتر ما انا كنت عارفاها عن نفسي. مؤمن دي مؤمن إبالة بقرة بالة بقرة بقرة. ما بنحسش بفرق خالص، يمكن بالعكس باخد تاسكات مهمة جدا اكتر حتى من زمايلي المبصرين. ببقى مبسوطة جدا بده لان بيديني دافع ان طول الوقت تقدري تنمي نفسك، طول الوقت انت عندك قدرات خرجيها، فده اللي فرق في حياتي طبعا في بيت الفرح. شفتي امتى ايد ربنا الايجابيه الرائعه الغير طبيعيه في معاكم في البيت في تسديد احتياجاتكم؟ مش هكون ببالغ لو قلت تقريبا يوميا بيحصل معانا معجزات. كنا بنقدم للولاد آخر وجبة فطار، وكان عندنا أزمة مادية رهيبة. كانت في واحدة ما صامتش بقالها تقريبا فترة طويلة، وراحت للشيخ وقال لها لازم تأكلي كل يوم 60 شخص. فقعدنا من يوم تقريبا 5 رمضان ل 30 رمضان كل يوم بتجيلنا وجبة غدا كاملة، مش بجهز فيها حاجة، احنا يا دوبك بنقدمها للولاد وبعديها اتفكت الأزمة. وكان ربنا بيعولنا الفترة دي بطريقة غريبة، وكأنه يقول لنا ما تخافوش وما تقلقوش، كل أموركم مسددة وكل دنيتكم مسددة. لو بنتكلم عن الله محبة، الناس دي تركت كل شيء لأجل ربنا. نتكلم عن وحدة وطنية، زي ما انتم شايفين احنا عندنا هنا كل حاجة. أي نموذج بنسمعه ممكن نقول إنه علميا ده حاجة مستحيل تتحقق، هنا في كتير، هنا عيلة بتسع حتى أي حد ملوش مكان. مدام نسرين، قولي رسالة موجهة دلوقتي للأمهات. انتي بطلة، ومش أنا اللي بقول عليكي كده، لكن ربنا في البداية اللي قال عليكي كده، عشان كده عطاكي شخصية زي كده. فيبقى لازم انتي تتأهلي ان انتي طفلك مش طبيعي، يبقى تديله الحاجات بتاعته اللي تخصه. هتسمعي كلام سلبي، هتسمعي كلام سلبي، الناس هترفضك، الناس هترفضك، لكن لازم تحصني نفسك انك تكوني قوية وتكوني أفضل عشان ابنك أو بنتك، لأنهم محتاجين لك. في أسئلة بتدور في ذهنك كتير، عندك حق. سؤالك لو انت النهارده ما بقيتيش موجودة معاه هيحصل ايه لطفلك، عندك حق. لكن في كفة تانية اسمها اللي خلق مش بينسى. ربنا هو الخالق، وهو اللي بيعرف يحاوطنا كلنا، سواء كنا معاقين سواء كنا أسوياء.
ففي ايد هي اللي بتشيل. بقول للاهل اطمنوا، انتوا ابطال، انتوا عندكم نعمه انه عندكم ولاد يساعدوكم على تطوير نفسكم، ولاد بيساعدوا على السلام في البيت. خليك مصدق انه ربنا اداك وزنه وانك محتاج تستثمرها صح عشان تطلع منها حاجه صح. اي حد عنده فكره انه يتبنى اطفال زي كده او يفتح مكان زي كده، تقولي لهم ايه النهارده؟ صلي كويس قوي. اللي انت داخل عليه ده مش سهل. الخدمه عموما ايا كانت الخدمه مش سهله. لو انت على قلبك الموضوع، لو انت على قلبك الموضوع، لو انتوا اتنين مرتبطين وعايزين تعملوا حاجه زي كده، حط ايديك على المحراث وما تبصش لورا، وربنا هيعرف يقود، وربنا هيعرف يكمل. في صعوبات هتقابلها في صعوبات هتقابلها، في دموع في دموع، في ألم في ألم، لكن قصادها في فرح وفي إنجاز وفي ناس بتفرح معاك وفي دايرة كبيرة بتشوفها بتكبر حلوة وجميلة ومشرقة وبتتعلم منها كل يوم أكتر وأكتر. أحلامي بأن يكون عندنا مكان ضخم up to 50 فدان، يكون عندنا فيه ده حلم نسرين كمان بتشاركني فيه، ان يكون عندنا ما هو اشبه بمنتجع بيديروا الاشخاص ذوي الاعاقه، هم قادرين يعملوا كده باختلافهم. حلمي ان يكون عندنا مركز طبي ضخم جدا بيخدم كل ذوي الاعاقه. حلمي ان يكون في مصدر دخل الاشخاص ذوي الاعاقه في منطقه امنه هم قادرين يشتغلوا. بالنسبة لي بيت الفرح مش مجرد جدران، أنا بالنسبة لي بيت الفرح هو الأشخاص، هو الذكريات الحلوة، هو المعاني الجميلة اللي اتعلمتها هنا. لو كان حلمي صغير زمان، لو كان حلمي إن أنا أعيش بشكل كويس، دلوقتي بقى حلمي إن أنا أعيش بشكل كويس وأعيش اللي حواليا بشكل كويس. مهندس مايكل قال لي جملة في مرة من المرات: اضحك، ما تخليش حد ياخد ضحكتك أو يسرق ضحكتك. كانت أول مرة في حياتي أقف قدام الناس وأقدم مؤتمر كبير، كان على إيده، هو اللي زقني وهو اللي شجعني وكان مصر جدا وفاجئني قبلها بليلة كمان. قيمة مهمة جدا اتعلمناها هنا ولازم كل الناس تفهمها، إن أنت مش هتفرح إلا لو الناس اللي حواليك فرحوا. حاول تدي فرصة للناس اللي حواليك إن هم يفرحوا معاك. بقول مايكل ونسرين كنت بدور على نموذج عظة، نموذج لا يتحدث، نموذج يعمل. ربنا يديكم نعمة ويديكم بركة بزيادة. بقول لمايكل ونسرين أنا فخورة جدا إن أنا عرفتكم، كل يوم بتعلم منكم حاجة جديدة، كل يوم بتشجعوني أكتر وبتدعموني أكتر. والدي توفى بس مايكل بعتبره بابا التاني، بحبكم قوي ويا رب يا رب يديمكم النعمة دايما في حياتي. اتعلمت منكم الحب بجد، اتعلمت منكم الحب الغير مشروط، اتعلمت منكم القبول. مشاعركم الحقيقية بتبان في المواقف الحقيقية، مش بتجاملوا حد، مش بتتجملوا على حد، مش بتنافقوا حد، لكن بتبقوا حقيقيين وطبيعيين. اتعلمت منكم كتير قوي قبل خالص ما اعلمكم اي حاجة، لكن انا فعلا اتعلمت منكم. فاقدر اقول لكم شكرا، وشكرا للفرح اللي بتدهوني كل يوم، شكرا لانه انتوا سبب ابتسامة حقيقية جوايا. كل الشباب اللي معانا في بيت الفرح بحب كل حد فيكم بالاسم، انتوا شركاء خدمة، لولاكم ما كناش كملنا السنين دي. 10 سنين بشكر كل حد كان موجود لأنك فرقت في المكان، وشكرا. يا رب أشكرك لأنك صالح وإلى الأبد رحمتك. أشكرك لأنك بتعطي مع كل تجربة المنفذ. بنصلي لكل أب وأم بيمروا في تجارب صعبة إنك تجدد قوتهم كل يوم وتشفي مشاعرهم. أنت مصدر الأمل والرجاء، أنت بتشرق بنورك وسط الضلمة فتعطي حياة. شكرا لأنك أنت المعين، وأنت بتشوف وتسمع حتى اللي مش بنقدر نقوله في كلمات.